واحدة حامل وتحلم انه تجيه بنت وتسميه لين، ومع الاسف ولدت وجابت ولد وقررت تسميه لين. بعد ما كبر لين وبغى يتزوج ما قدر يتزوج، كل البنات يرفضونه عشان اسمه لين. بعد مرور سنوات ملك المدينة جاء مرض وقال اي واحد يلقى لي علاج ابى ازوجه بنتي. دخل لين المسابقة وفاز، وصاروا يقولون الناس فاز لين فاز لين فاز لين